أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وإسماعيل وإدريس وذا الكفل وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات
أستاذ ما شاء الله. سبحانك إني كنت من ما شاء الله، بارك الله في عمرك يا أستاذ. سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا رب لا رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له الله ما شاء الله، ما شاء الله يا أستاذ ما شاء الله. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا وأنت
نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه. الله جميل جميل ما شاء الله. طول عمرك يا أستاذ ما شاء الله. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا وكانوا لنا خاشعين. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. الله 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 ما شاء الله. والتي أحصنت فرجها فنفضنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها جميل يا أستاذ، بارك الله في عمرك، طول عمرك يا أستاذ. إن هذه أمتكم أمة واحدة والتي أحصنت فرجها
وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون لو كان
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس أستاذ ما شاء الله بارك الله في يومك يا أستاذ. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها الله الله والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس أحسنت ما شاء الله. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها صدق الله الخالق جزاكم الله أحسن الجزاء.